السلام عليكم خواتي دريس دوت كوم فيديو ان شاء الله فيديو ديال الثانيه بكالوريا مع البارتي نيميرو 2 من الدرس ديال لانفورماسيون جينيتيك. في لابارتي نيميرو 1 كنا هضرنا بانه لانفورماسيون جينيتيك عطينا التعريف ديالها، وعطينا ايضا فين كيتموضع الخبر الوراثي. كنا ختمنا الفقره بانه قلنا الخبر الوراثي كيتموضع فين؟ في النواه. دونك في هاد لابارتي نيميرو 2 باش غادي غنبداو بالدراسه ديال لو سيكل سيلولير او ما يسمى بالدوره الخلويه. باش نفهموا لو سيكل سيلولير غنهضر بعدا في الاول على النواه، شنو هما لي كومبوزون ديال النواه او مكونات النواه. كما كنا درنا في الدرس الاول كونسوماسيون د لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي، قلنا بانه الخليه سيلول الخليه تتكون من ماذا؟ من نواه ومن سيتوبلازم ميتوكوندري وغيرها، ولكن اهم حاجه قلنا هي النواه. حنا دابا غنشدو ديك النواه وغنشوفوا النواه براسها مناش كتكون. غنديروا واحد الرسم تخطيطي للنواه. على كما قلنا بالنسبه للشكل ديال النواه فهو يتكون من نيكليول او نويه، كروماتين خيوطات، انفولوب نيوكليير ما يسمى بغشاء نووي، واخر حاجه نيكليوبلازم البلازم النويه او النواه، بلازم ديال النواه ديالنا. دونك الا خدينا كما قلنا النواه فهي كتكون من النواه براسها عندها واحد العيبه سميتها نويات. النواه كتكون ايضا من نويات. هاد النويات كتلقى عاوتاني في الجنب ديالهم كاين الكروماتين، واحد الخويطات متشعبه، وهذه اللي مهمه عندنا بزاف في الدرس، حيت حنا في هذا الكروماتين فين كيتموضع لينا الخبر الوراثي. انفولوب نيوكليير، وهذا الانفولوب نيوكليير كيبان لي فيه بعض الفراغات هنا اللي غندويو عليهم ان شاء الله من بعد في الدرس. واخر حاجه هي النيكليوبلازم او السيتوبلازم النواه. هادو هما مكونات النواه ديالنا ديال الانسان. الوثيقه التاليه كتمثل لي الشكل ديال النواه ديالنا. كما كيبان هنا رقم واحد هو الممبرون سيتوبلازميك او الغشاء النووي. هنا السيتوبلازم ديال الخليه، السيتوبلازم الخليه. هذا النيكليول النويات ديال الخليه، السنتروزوم، وكاين الكروماتين هما هاد الخيوطات هادو، لونفولوب نيكليير. هاد الكروماتين هذا الا شدينا بالمجهر وكبرناه وحاولنا نديرو ليه توضيح غيبان لنا على هاد الشكل هذا. الا شدينا هاد البلاصه من النواه وكبرناها كتبان لنا على هاد الشكل هذا، على شكل خيوطات. ولكن هاد الخيوطات هادو كيتعرضوا للتكاتف ملي كيتكتفوا كيبان لك زعما الشكل بالمجهر الواضح كيفاش كيبانوا هاد الخيوطات هادو اللي يمكن التبسيط ديالهم على هاد الشكل هذا اللي كيتسموا دي كروموزوم او سيبغيات. الوغ بالنسبه لهاد لي فيلامون نيوكليير او هاد الخيوطات النوويه الا شديناهم ودرنا لهم واحد الدراسه حاولنا نشوفوا كيفاش داير الشكل ديالهم في الحقيقه. هاد لي فيلامون نيوكليير هادو ملي كيوليو نيوكليير كتسمى بخيوطات نوويه، ملي تيكونوا في واحد الحاله تري كلير، ملي كيبانوا لنا مزيان تيبانوا على شكل ما يسمى بالكروموزوم. كروموزوم تيبانوا على هذا الشكل هذا اللي كيتسموا باش بكروموزوم او السبيغات. هادو السبيغيات كيتسموا بكروموزوم او نقدروا نسميوهم سيبغيات. دونك هاد لي كروماتين فاش يكونوا تري كلير، ملي تيكونوا تيبانوا مزيان تيبانوا على شكل دي كروموزوم او ما يسمى بسيبغيات. دونك كتبوها. كما قلنا هاد لي فيلامون نيكليير تيكونوا اللي كنقدروا نسميوهم حتى نيكليوفيلامون. فاش يكونوا يعني كونتيل دوفيان تري كلير ملي تيبانوا لنا مزيان تنسميوهم شنو؟ اون لابيل كروموزوم، كنسميوهم شنو؟ سيبغيات. هاد السيبغيات هادو الا شديتيهم وحاولتي تشوف الشكل ديالهم كيفاش عامل كيبان لك بانهم بحال واحد جوج خويطات هكا، وسط منهم كاينه واحد النواه تيكون عندهم واحد البغاكو، واحد البغالون كيكون عندهم واحد البغا، واحد الذراع صغيره وواحد الذراع كبيره، وفي الوسط عنده السونترومير او ما يسمى بجزيء مركزي. هاد الكروموزوم هذا اثناء واحد المضاعفه اللي غادي نشوفوها دابا نيت كيتنقسم وكيولي لنا كيبان لي بحال جوج خيوط ملاصقين كينقسم ليه وتيولي كل خط بوحدو، وكل خط كيتسمى كروموزوم نودي دوبلي، يعني كل واحد فيهم كيتسمى كروموزوم نودي دوبلي، وملي كيتلاصقوا تولي سميتهم شنو؟ كروموزوم. مزيان. هاد الحاجه اللي دوينا عليها دابا هي ما يسمى بانه خليه. حنا دابا بغينا نقراو كيفاش خليه كدير لينا الحفاظ على الخبر الوراثي. باش نفهموا شنو هو الخبر الوراثي كيكون عندك بيان سور انسان كيكون صغير تيولي شويه شاب وشويه تيولي كبير، وانت غادي مع الجسم ديالك غادي وجالس كيتطور. هاد القضيه انه باش تولي انت مثلا واحد الكور لواحد الكوخر، فالخلايا ديالك شنو كيديروا ما يسمى بانقسامات. الخلايا الجسد ديالك كيديروا انقسامات، يعني كتكون عندك خليه واحده كتكون عندنا وكدير لنا واحد العمليه ديال الانقسام وكتعطيني شنو؟ كتعطيني جوج خلايا متشابهه. ولكن لاحظ معايا واحد الحاجه، ماشي انا مثلا غادي مثلا كنكبر تيولي عندي مثلا نص مثلا ديال اليد ديالي مثلا في واحد اللون والنص الاخر مثلا في واحد اللون اخر، لا كيولي عندي لون واحد في الجلد ديالي كامل. علاش؟ لانه كل خليه ملي كتنقسم كتعطي دو سيلول في يعني جوج خلايا بنات اللي هما نقدروا نقولوا بنات ديال اللي هما ايدونتيك ليها، كيشبهوا ليها فوتوكوبي.
دونك كتكون عندنا واحد السيلول مير، واحد الخليه كتعطينا دو سيلول في جوج خلايا بنتين ايدونتيك دو لا سيلول مير، كيشبهوا الخليه فوتوكوبي. داكشي كتلقى انا الجلد ديالي مثلا ما حدي غادي كتكبر تيبقى نفس اللون، ماشي غنلقى مثلا هنا لون اسمر وهنا مثلا ابيض، ولا غنلقى مثلا شي لون هنا وهنا شي لون، كنلقى نفس اللون في الجلد ديالي كامل. علاش؟ لانه الخليه فاش كتنقسم على جوج كتعطيني جوج خلايا ايدونتيك كيتشابهوا فوتوكوبي. وهاد القضيه هذه كتسمى باش بلو سيكل سيلولير او بالتكاثر او بالدوره الخلويه. نديرو واحد الرسم ليها. قلنا فلا ترانسميسيون د لانفورماسيون جينيتيك دين سيلول اي نوتر، انتقال الخبر الوراثي من خليه الى اخرى، كيتم عن طريق كتكون عندي واحد لا سيلول مير غادي كنسميوها خليه لا سيلول مير خليه كتعطيني شنو؟ دو سيلول في ايدونتيك، خليتين بنتين متشابهتين للخليه ايدونتيك دو لا سيلول مير. دونك ملي كندوي على انتقال، من تنقول دو سيلول مير ايدونتيك يعني كيشبهوا ليها. فاش غيشبهوا ليها؟ غيشبهوا ليها في النواه. وملي كندوي على النواه في الاس في تي، ملي كتقول لي نواه كتشبه النواه، كندوي على واحد المصطلح نبغيك تعقل عليه الدرس كامل. اسمع مزيان، كندويو على لو نومبر دي كروموزوم، يعني على عدد الصبغيات. دونك حنا باش نفهموا هذه القضيه دي مزيان غادي نديروا واحد الرسم تبسيطي. كتكون عندي خليه عندها مثلا واحد العدد ديال الكروموزوم، مثلا خليه مثلا اللي كانت عندنا مثلا هنايا كانوا فيها مثلا 12. تخيلوا معايا مثلا هذه كانوا فيها مثلا 12 كروموزوم. ناخذوا هذا فيها 12 كروموزوم، 12 يعني 12 صبغيات، المهم صبغي 12 صبغي. هاد الخليتين بنتين شحال خاص يكون عندهم؟ خاص يكون عند هذا هنا 12 وهذا هنا 12. يعني باش تكون تقول لي هادو كيشبهوا لهادي، ما تقولش لي هنا مثلا 6 وهنا 6، خاص يكونوا حتى هنا 12 وهنا 12. ولكن واش هادشي دابا جاكم منطقي مثلا في الرياضيات؟ باش انت جاتك دابا انت لوجيك انه مثلا كانت عندك مثلا خليه كانوا فيها 12 والخليتين بنتين بقاو فيهم حتى هما 12 كي داروا ليها، يعني شي حاجه اللي جاتنا غير منطقيه. دونك شنو خاص يطرا في الاول؟ خاص في الاول هاد 12 شحال خاصها تولي باش ملي نقسمها على جوج تعطيني 12 خاص تولي 24. دونك باش تولي لي 12 خاص في الاول تمر ليا من واحد المرحله ديال انها تولي 24، عاد من ورا هاد 24 تنقسم وتعطيني 12. مزيان. هاد الجمله اللي قلنا دابا ديال انها تولي 24 كتسمى هنا في الدرس ديال الخبر الوراثي كتسمى بلانترفاز، او ما يسمى بفتره التضاعف. الانترفاز او فتره التضاعف، يعني الخليه كيكون عندها 12 كروموزوم كدير المضاعفه تيوليو 24، كتقسمهم باش كيعطيوها 12 عاوتاني من جديد. فكتولي عندي ديك الساعه شنو؟ كتولي عندي خليه ها هي هذه لينا كتشبه لهاد الخليتين بنتين كانت عندها 12، خليتين بنتين عندهم 12 عن طريق انها دارت واحد العمليه كتسمى بلانترفاز. مور هاد الانترفاز هاد الانقسام ديال الجوج خلايا ديجا قريتوه في سنوات عده، كتسمى بلا ميتوز او ما يسمى بالانقسام الغير المباشر. هو انه خليه كتقاسم ليا الخليتين بنتين. دونك هادشي بجوجهم كيشكلوا لي ما يسمى بلو سيكل سيلولير. بلاتي دريس جمع لي هادشي هذا كامل، اسمع معايا مزيان. لو سيكل سيلولير او الدوره الخلويه تتكون من مرحلتين. المرحله الاولى هي مرحله التضاعف، تيكون عندها مثلا 12 كروموزوم تيوليو 24، هذه كتسمى بالانترفاز. مورا هاد الانترفاز كتجي المرحله ديال الانقسام اللي هي كتسمى بلا ميتوز او الانقسام الغير المباشر، باش تعطيني خليتين بنتين كيشبهوا الخليه الام. وهذا الشيء اللي كاين عندنا نكتبوا هاد المعلومات هادو كاملين باش نعقلوا عليهم. الوغ كيما قلنا كان اون دي ايدونتيك اون بارل سور لو نومبر دي كروموزوم. فاش كنقولوا بانهم خليتين متشابهتين كندوي على العدد ديال لي كروموزوم او ديال الصبغيات. فالخليه كدير ليا في الاول انترفاس اللي سميتو طور السكون باللغه العربيه. طور السكون، عقليه على الكلمه ديالو مزيان باللغه العربيه. وهذه لا ميثود الانقسام الغير مباشر كدير ليا في الاول طور السكون كتكون 12 كروموزوم كتولي 24، مورا 24 كتقاسم باش كتولي عاوتاني 12 اللي كتسمى باش بلا ميثود. وهما بجوج كيسكروا ليا لو سيكل سيلولير. يعني بزاف ديال التعاريف نكتبهم كاملين. Donc le cycle cellulaire est l'ensemble des étapes qui constituent et délimitent la vie d'une cellule. هي مجموع المراحل المكونة والمحددة لحياة خلية. Ce cycle compose de l'interphase يتكون من الانترفاز من طور السكون suivi par la méthode متبوع بالانقسام الغير مباشر. ثاني حاجة عندنا l'interphase. L'interphase est la période du cycle cellulaire qui est caractérisée par le passage de chromosomes simples كتمر لينا من الكروموزوم سامبل لاش الكروموزوم دوبلي. هاي كروموزوم دوبلي. وقدرت تسمعوا كيقول لي كروموتيد حتى هي صحيحه. لا ميثوز
أو ما يسمى بالانقسام غير المباشر. Une division d'un noyau cellulaire en deux noyaux génétiquement identiques. Cette division se fait en plusieurs phases. يتكون من مجموعة من المراحل، وهذه المجموعة المراحل هما 4 المراحل اللي ديجا قريتهم واللي عندنا هاد السنة هادي تا هما مهمين بزاف في الامتحان الوطني، واللي هما الفوسفاز، الميتافاز، الانافاز، التيتوفاز، وغنهضروا عليهم ان شاء الله. الفقرة الموالية هي الفقرة الخاصة بلا ميتوز ومهمة بزاف. عرفتي شحال من امتحان وطني كتلقى السؤال داير كله على لا ميتوز، يعني يقدر يكون الامتحان كله داير على لا ميتوز، يعني مرحلة مهمة جدا. الوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو ديال اليوم. لا بارتي نيميرو 2 بقات لينا الفقره ديال الثالثه اللي غندير فيها ان شاء الله لا ميتوز. مرحبا بالانتقادات ديالكم، بالافكار ديالكم، بالتساؤلات ديالكم. كان معكم دريس دوت كوم. بون كوراج ا توس.